عسلامة ومرحبا بكم في قناتي حبايبي، وإن شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي. عيدنا وكلينا الحلو، جابونا الحلو وهزينا الحلو. دونك فلوق اليوم هو باش نوريكم طريقة نستحفظوا بها بحلو العيد والحلويات الأخرى. دونك باش نوريكم اليوم، باش نعلمكم طريقة نستحفظوا بها على حلو لمدة سنة كاملة. اي نعم، سنة كاملة الحلو نتاعنا يقعد كما هو، كأن توا شريناه، كأن اليوم شريناه. دونك خليكم معايا وتبعوا الطريقة خطوة بخطوة، وبقدرة ربي ناجحة ومضمونة وأنا مجربتها. والطريقة هذه تفيد خاصة اللي يعملوا برشا حلو مثلا نتاع العيد، يحطوه لبرا يشيح لهم، والا زاد اللي يبعثوا مثلا لاولادهم في الخارج، مثلا كيفي انا تبعث لي امي من تونس. دونك تبعوني وتو تعرفوا الطريقه. يلا معايا. وكيما تشوفوا حبايبي، هذه كميه الحلويات اللي قاعده لنا احنا من العيد. فما اللي انا بليتو مزينتهم في اللصحنه، وفما اللي مازالوا في الصنادق نتاعهم في لي زومبالاج، يعني ما قدمتهمش. دونك انا شنو عملت؟ اول حاجه زينت صحن بالطريقه هذه، فيه كل الانواع كيما ترى. هذا صحن الوحيد اللي باش نخليه فوق الطاوله في صوره ما يجي نظيف، والا حد يزورنا، والا واحد من اولادي حاب ياكل كعبه معناها. دونك انا باش نغطيه، سامحوني، بالبابي ترانسبارون. باش نغطيه مليح معناها بالكدا على هواء باش ما يشيحش وكل شيء على الغبره زيده. دونك والكميه هذه كلها نتاع الحلويات باش نوريكم طريقه. دونك اول حاجه حبيبي انا باش نستحق العلب والا حافظات. لهذا انا خديت من ليدل المجموعه هذه، تتكون من 13 قطعه، فيها هذه الكبيره وهذه مش باش نستعملها حاليا، وهذوما 6 صغار، وهذوما 2 على شكل مربع، وهذوما 2 على شكل مستطيل، وهذه انا خديتها من كلاس أولسون، وهذوما خديتهم يمكن زاده من ليدل. المهم الحق معناها الضغط نتاعهم قوي، لكن ملاحظه هامه لازم اللي باش تخبيو فيهم يكونوا مخصصين للحفظ. وهذوما هوكا تستحمل 40 درجة تحت الصفر، هايكا ديجا واضحة عليكم. وتتحط زيادة في الميكرووند وتتحط زيادة في الغسالة، غسالة الماعون معناها لافيسي وإلا الجلاية. دونك نقطة مهمة تختاروهم مخصصين للحفظ في الفريز وإلا معناها في البرودة. دونك خليكم توا معايا باش نبداو لحظة بلحظة في تخبيط وإلا في حفظ الحلويات. دونك أول حاجة أنا اخترت باش نخبي البقلاوة هذه اللي عملناها في فيديو من الفيديوهات، البقلاوة التركية. ولهذا اخترت هذه المستطيلة، ماهيش عريضة برشا والحجم مناسبة للبقلاوة. حاجة أخرى مهمة زيادة باش نستحقوها اللي هي بابي ترانسبارون، بابي سلوفان هذا البلاستيك، باش نحطوه بين الطبقة والطبقة باش الحلويات ما تلصقش على بعضها. يلا خلينا نبداو مع بعضنا. اول حاجه نبداو نحطو بالكعبه هكي، بالوحده هكا بالطريقه هذه. نحطوهم الكل بجنب بعضهم هكا هكايا هكايا هكي. دونك هذه ما استحقينيش باش نحطوا البابي ترانسبارون، خاطر ديجا صفه واحده. من فوق باش نقصوا شويه بابي ترانسبارون نسكروا بيه، وكيما تشوفوا غلفت من فوق بالبابي هذايا ترانسبارون، وبعديكا نسكر بالغطاء. واول نوع حاضر، ونتعداو للنوع الثاني. وثاني نوع اخترت باش نحط انا البيتي فور الملونين هذوما. هذاك علاش اخترت لهم العلبه هذيا المربعه. دونك خلينا نشوفوا كيفاش باش نخبيوهم. دونك نبداو نحطو بالكعبه
بالكعبة كابتينهم بالشوكولا كي نحطو. وتوا بعد الطبقة الأولانية نحطو البابي ترانسبارون. توا نكملو مع الطبقة الثانية الطريقة هذية هكايا، نحطو مثلا هكايا ونحطو مرة أخرى البابي ترانسبارون. مازالوا لي هوني 4 كعبات، دونك يجي طبقة أخرى نكملو بنفس الطريقة هكايا بالطريقة هذي، ونحطو آخر بابي ترانسبارون ونسكرو بالغطاء. كيما تشوفوا حطينا بابي ترانسبارون لفينا بالكدا على هواء. توا نحطو الغطاء ونسكرو مليح. نتعداو للنوع الثالث. وتوا باش نخبي اليويو والعوامه. انا اخترت باش نحطهم مع بعضهم خاطر الاثنين مقليين ومعمولين معناها في الشحور في القطر، دونك حسيتهم نفس الحاجه. لهذا اخترت كيف علبه مربعه. دونك باش نبدا انا بالعوامه، نحط بالكعبه حتى يمشي نحطهم الكل. كيما تشوفوا حطينا الطبقه الاولانيه. توا كالعاده نحط ترانسبارون من فوق ونزيدو طبقه ثانيه، وهكا كيما تشوفوا زدنا الطبقه الثانيه نتاع اليويو. شنو قعد لنا؟ نحطوا البابي هذا ترانسبارون نغلفوه مليح ونسكروا بالغطاء بالطريقه هذه. وتوا نحطوا الغطاء وننزلوا عليه نسكروا عليه مليح ونتعداو للنوع اللي بعده. والنوع اللي بعده انا اخترت باش نحط هذايا محشي طاطاوين والا غرنغزيل فما اللي يقولوا، المهم وباش نحطوا هذايا المشبك. اخترت لهم الحكه هذه المستطيله. دونك باش نبدا نخبيهم. نبدا هكايا بالهدوم الطويل محشي طاطاوين، ونزيد بجنبهم الكعيبات الاخرين هكايا بالطريقه هذه. ومن فوق نحطوا البابي ترانسبارون ونزيدوا الكعبتين اللي قاعدوا. كيما تشوفوا حطيناهم الكل. وتوا نغطيو كالعاده بالبابي ترانسبارون ونسكروا بالغطاء ونتعداو للنوع اللي بعده. وتوا جينا للمقروض. بالنسبه للمقروض هو كيف حلويات تونسيه. فما الحجم هذايا الكبير، شوفوا ما شاء الله العسل نتاعو كيفاش وبتمر من داخل. وفما الحجم اللي اصغر شويه والحجم المتوسط والحجم الصغير، والكلهم محشيين بالتمر. دونك خلينا نخبيوهم. اخترت لهم العلبه هذيا ضغطها قوي وتحسوها غارقه معناها تلمهم الكل. كيما تشوفوا بديت بالطبقه الاولانيه نحط الترانسبارون ونحط كالعاده الطبقه الثانيه. كيما تشوفوا حطيت الطبقه الثانيه واستغليت كيما تراو الفراغات. وتوا باش نكملوا الكعبات هذوما الاخرانيين. كيما تراو كملنا اخر كعبات نحطوا كالعاده الترانسبارون ونسكروا بالغطاء اللي بالضغط ونتعداو للنوع اللي بعده. تراو هوني عندي التمر الكعابر اللي ملفوف في السمسم في الجلجلين معناها. انا صففتهم بالطريقه هذه. نكمل نغطيهم ونزيد عندي كعبتين اخرين وكالعاده ونخبيهم. وتوا تعدينا النوع اخر واللي هو الغريبه البيضاء والا غريبه الفرينه بالتونسي، غريبه الطحين معناها. وكيما ترى ماما عملتهم فما الملونين هكايا بالاخضر والابيض ما شاء الله محلى لونهم. واخترت لهم العلبه هذه باش نخبيهم. كيما تشوفوا كالعاده حطينا الطبقه الاولى وترانسبارون سامحوني، والطبقه الثانيه توا نحطوا. كيما تشوفوا توا كملناهم نحطوا هذيا ونسكروا بالضغط مليح نتعداو النوع اخر. وتوا حبايبي قعد لنا اخر نوع نتاع حلو باناشي مخلط من برشا انواع. باش نوريكم طريقه الحفظ بطريقتين وانتم اختاروا اللي تساعدكم. اول طريقه اللي هي نحطوا هكايا نوع واحد من الحلو ونزيدوا اللي قعد نغطيوه مليح ترانسبارون وكالعاده نسكروا بالغطاء ويقعد نوع واحد. وتوا باش نوريكم طريقه ثانيه في صوره ما انتم تحبوا في عشويه والا كي يجيكم ضيف يبدا عندكم انواع مختلفه معناها كي تجبدوا حكه مخلطه. والطريقه الثانيه اللي هي هكايا نحطوا معناها انواع نتاع حلويات مختلفه باش كي يجيكم ضيف تعرفوا اللي انتم مثلا باش تجبدوا العلبه هذيا وتقدموها في صحن صغير. اوكي، والا ليكم انتم معناها في عشويه مع قهوه مع تاي، دونك انتم تختاروا الطريقه الاولى والا الطريقه الثانيه. دونك انا حطيت هون كعك الورقه باش نحط الترانسبارون. الثانيه حطيتها من البسكويت هذايا اللي بالسكر باش نغطيهم بالبابي ترانسبارون ونخليهم بالشكل هذايا.
وتوا قعدوا لنا هذوما اخر كعبات، بما انهم الكلهم يعني مصنوعين من اللوز، دونك انا اخترت باش نخبيهم الكل مع بعضهم. كيما تراو خبيتهم بالطريقه هذه، نغطيهم كالعاده وتوا نوريكم كل الحلويات كيفاش خبيناها. وكيما تشوفوا حبايبي هكا خبينا كل الحلو نتاع العيد، احسن من اللي نخليوه البرا ويبس ويشيح ويفسد. دونك هذه احسن طريقه انا نشوفها لحفظ الحلويات. سواء تحبوا كل نوع وحده كما وريتكم، والا تخلطوا هكايا انواع، نوعين ثلاثه اكثر على راحتكم. اهم حاجه تغطيوهم بالبابي هذا ترانسبارون والغطاوات اللي بالضغط، وتحطوهم بيان سور في الكونجيلاتور في الثلج يدوموا لكم عام كامل. وقت اللي تبداو حاجتكم مثلا باش يجيكم ضيف والا انتم باش تاكلوا منهم، تجبدوا قبل بساعه اقل شيء باش يذوبوا. دونك وصحه وبالشفاء ليكم الناس الكل، وان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالصحه والعافيه يا ربي. حبايبي قبل ما ننهي الفيديو حبيت نعطيكم فكره جديده. كما وريتكم انا الغريبه حمص اللي بعثتها لي امي كانت متماسكه وتهبل، طيحتها ايدي بنتي حسيلو وليت لطف يا ربي كالرمل. دونك انا باش نجيكم فكره جديده من اختراعي انا الحقيقه. دونك انا خديت هذيا نتاع الثلج على شكل نص دائره والا هلال. شنو عملت هوني؟ خديت هكايا بالملعقه بالمغرفه ورصيت هكايا الرص مليح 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 هكا بالطريقه هذه هكايا. كل ما تزيد تفرغ الفراغ انا شنو نعمل؟ نزيد هكايا باش نتاكد ما فماش هواء يدور في الشكل. دونك باش نكملهم الكل بنفس الطريقه ونرجع لكم. وكيما تشوفوا هكايا عبيتهم البلايص الكل، نحطهم شويه في الكونجيلاتور في الثلج معناها في الفريز حتى يكشيلين يشدوا رواحهم شويه ونوريهم لكم كيفاش. وكما تشوفوا هذايا شكل الغريبه نتاعنا بعد ما حطيناهم في القوالب ونحيناهم هيكا ولات كيما الهلال. دونك انا باش نكمل النحي هذوما ونزيد كعبات اخرين نكملهم بنفس الطريقه ونوريكم النتيجه. وهكيا كما تشوفوا حبايبي عملت كل كميه الغريبه الحمص في القوالب هاكا كما تشوفوا شاده روحها. هاكا عملت طبقتين وتوا نرجع نخبيهم نغطيهم ونرجع نحطهم في الفريز في الثلاجه. قدره ربي لاباس. قولوا لي بربي شنو رايكم في الفكره الجديده من اختراعاتي كالعاده. وهكيكا كما تشوفوا حبايبي خبينا كل الحلويات نتاعنا في لي بواط وحطيناهم في الثلج. وكما قلت لكم كل ما نبداو حاجتنا بنوع نتاع حلويات نجبدوا اقل حاجه قبل بساعه مثلا من يجيونا ضيوف ولا احنا نحبوا ناكلوا اقل حاجه. هذا كان مش مثلا من الصباح باش نجبدوهم. دونك كما قلت لكم طريقه ناجحه ومضمونه وانا مجربتها. ما تنساوش باش تعملوا لي اشتراك لقناتي، لايك للفيديو، اكتبوا لي دي كومنتير شنو رايكم، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، واستنوني في فيديو جديد. وسلام.